المسام الواسعة أو في ناس بتسميها الحفر اللي بتظهر عندنا في الوش من أكتر الحاجات اللي بتضايقنا وبتأثر على شكلنا، لكن عايزة أقولك إن هي علاجها بسيط جدا طالما إحنا عارفين ومحددين أسبابها. لو عالجنا الأسباب دي هتختفي تماما. إن شاء الله في الفيديو هقدم لك روتين متكامل لعلاج المسام الواسعة بأقل التكاليف. أنا دكتورة منى سيد، بقدم محتوى خاص بالشعر والبشرة والصحة بشكل عام. تابعي معايا الفيديو للآخر. المسام الواسعة ليها سبب من اتنين. أول سبب عندنا هو زيادة الإفرازات الدهنية. دايما أي حد بشرته دهنية قوي أو بشرته مختلطة مايلة الدهنية، خاصة في جزئية التي زون، بتلاقي عنده مسام واسعة، ودايما بيبقى انتشارها في الأجزاء هنا وفي الأجزاء هنا، وكمان ساعات لو حد بشرته كلها دهنية جدا ممكن كمان تظهر هنا. السبب التاني هو نقص الكولاجين والإلاستين في البشرة. احنا عندنا في بشرتنا في دعامات بتبقى موجودة بين الخلايا، الدعامات دي مكونة من الكولاجين والإلاستين. لو الدعامات دي اتأثرت بتبدأ يحصل ان المسام عندي توسع. طبعا من اهم اسباب اللي بتأثر على الكولاجين والإلاستين عندنا هي أشعة الشمس UVA. في أسباب تانية جانبية لظهور المسام الواسعة، زي إن أنا بستخدم ميك اب كتير على بشرتي. الميك اب ده ممكن يكون جودته مش كويسة، وإن أنا ما بهتمش إن أنا أنضفه من بشرتي أو أمسحه بشكل صح. كمان في حاجة زي الماسكات بتاعة البيل أوف، الناس اللي هي بتقعد تعمل ماسكات زي الجيلاتين أو الحاجات اللي هي بتلزق عشان تشيل البثور السوداء، لو انت بتعمليها بتكرار عالي دي اصلا بتوسع عندك المسام. لو انت بتستخدمي حاجات عنيفه على بشرتك زي الجهاز اللي هو شافط للدهون، مثلا حاجات كسكرابات للبشره فيها محتوى عالي من الحبيبات، يبقى اول جزء عندنا في العلاج ان احنا لازم نحمي بشرتنا من اشعه الشمس، ان احنا نستخدم صن بلوك مناسب لنوع بشرتنا. تاني نقطه عندنا ان انا اكون بستخدم في الروتين بتاعي حاجات تتحكم عندي في افراز الدهون. اقوى حاجه واشهر حاجه تتحكم عندك في افراز الدهون هو حمض السلسليك. حمض السلسليك لو انت بشرتك دهنيه او مختلطه لازم يكون في الغسول بتاعك. في انواع غسول كتير بيبقى فيها سلسليك اسيد. انا بالنسبه لي اكتر نوع بفضله هالندا جل غسول للبشره الدهنيه، لانه في نسبه محترمه من السلسليك اسيد وكمان احماض الفواكه. في كمان صابونه رخيصه انا كنت اتكلمت عنها قبل كده، فيها نسبه 2% من السلسليك اسيد، اسمها صابونه ليزا تبع شركه ماش. ودي لو انت لقيتيها في اي هايبر او في اي صيدليه وتقدري تبحثي عنها، في ناس بتبيعها اونلاين على الفيسبوك، دي برضو ممتازه جدا لو انت عندك افراز دهون زياده هو ده اللي مسبب لك المسام الواسعه. النقطه الثانيه بقى هنتكلم فيها عن اقوى مكون فعلا لعلاج المسام، هو النياسيناميد. ليه المكون ده هو اقوى مكون؟ لانه بيعمل حاجتين، لانه بيتحكم في افراز الدهون ولانه بيحفز الكولاجين، فهو بيغطي عندك السببين اللي بيعملوا اصلا المسام الواسعه. النياسيناميد من اشهر الحاجات اللي موجود فيها هو سيرمز اوردينري نياسيناميد، تركيز 10%، وكمان معاه زنك. السيرم ده فكرته ان هو فيه تركيز عالي جدا من النياسيناميد. السيرم ده حرفيا بجد اول مره انت هتستخدميه، ولو انت استخدمتيه مثلا بالليل ونمتي هتصحي تلاقي فرق في المسام عندك رهيب. يعني لو انت عايزه تحطي فلوسك في حاجه واحده بس لعلاج المسام فده افضل حاجه فعلا. مشكلته بس ان النياسيناميد فيه تركيزه عالي شويه، فلازم تمهدي دخوله للبشره. يعني مثلا من وجهه نظري ان انت اول ما تستخدميه مثلا مرتين او 3 في الاسبوع، تبقى مره واحده بس في اليوم، وكمان ما تستخدميش منه اكتر من نقطتين في المره الواحده. بعد كده تدرجيه شويه، تستخدميه 5 مرات في الاسبوع لحد ما توصلي ان انت تستخدميه بشكل يومي. وانا بصراحه مش مع ان احنا نستخدمه مرتين في اليوم، هو كفايه جدا عليه يستخدم مره يوميا. طبعا السيرم ده ما يعتبرش سعره رخيص، هو ب 350 جنيه. انا هقول لك قدام البدائل الرخيصه، بس هو فعلا فعال جدا جدا. ولو انت عايزه تستخدمي حاجه من اول يوم تحسي بفرق في المسام، وبعد 3 ايام تكوني حاسه ان المسام فعلا عندك بدات تختفي، فده اقوى حاجه. لان كمان الزنك اللي معاه بيحسن عندك من شكل المسام وبيقلل الافرازات الدهنيه. من الحاجات برضو الجميله جدا في علاج المسام وبتحسن من مظهرها هي الماسكات بتاعه الطمي او ماسكات البنتونايت ايا يكن. الماسكات دي فكرتها ان هي بتحدد من افراز الدهون عندنا. في بقى ماسك ممتاز جدا وسعره اقتصادي جدا جدا ويساعدك قوي في علاج المسام الواسعه، هو ماسك الفحم من ايفون اللي هو مكتوب عليه كلير سكين.
الماسك ده ممتاز ممتاز بالنسبه لسعره، هو سعره بيتراوح تقريبا من 45 لحد 70 جنيه حسب بقى العرض اللي عليه، حسب بتشتريه من انهي سيلر، حسب الشهر اللي انت بتشتريه فيه، لان طبعا منتجات ايفون سعرها متغير من فتره للتانيه. فكره الماسك ده واللي بيحببني فيه ان هو فيه سلسليك اسيد تركيز نص، دي حاجه محترمه جدا، وكمان معاه البنتونايت، وكمان معاه فحم قوي جدا، استخدميه مثلا مرتين في الاسبوع. لو انا بقى مش هقدر اجيب السيرم بتاع نياسيناميد وعايزه كده روتين اقتصادي خالص، يعني حاجه كده تبقى كلها على بعضها، مثلا الروتين من الف للياء تحت ال 100 جنيه، اعمل ايه؟ اول حاجه معاكي الصابونه اللي هي بتاعت ليزا الطبيه دي اللي ب 10 جنيه، تستخدميها مرتين في اليوم، وكل مره تسيبيها دقيقه على وشك. طبعا ما لقيتيش الصابونه ممكن تستخدمي اي غسول فيه نسبه ساليسيليك اسيد. تاني حاجه معانا الحاجه بقى اللي هتستخدميها عشان علاج المسام الواسعه هي كريم اكريتين تركيز ربع. كريم الاكريتين فكرته ان هو في ماده اسمها تريتينوين، ودي ماده بتحفز انتاج الكولاجين، فبتساعد عندي على تضييق المسام. كمان هو كريم سعره اقتصادي جدا، سعره 10 جنيه بس، وده انا اتكلمت عنه في فيديو بالتفصيل، وطريقه استخدامه والمحاذير بتاعته هسيبهولك في التعليق المثبت اسفل الفيديو، وشوفي الفيديو كاملا علشان تعرفي المسام بنستخدمه ازاي، وهتلاقي نتيجه بعد قد ايه، والمحاذير اللي تعمليها معاه. فيبقى كده تاني جزء معانا. ولو انت ما لقيتيش كريم اكريتين تركيز ربع، تقدري تستخدمي كريم ادابالين، والادابالين ده تستخدميه بنفس الطريقه بتاعه الاكريتين. كريم الاكريتين تركيز ربع البديل ليه بره هو كريم ريتين ايه، وكريم الادابالين التركيز بتاع البديل ليه بره هو كريم ديفرين. تالت جزء معانا هيبقى الماسك اللي احنا قلنا عليه بتاع شركه ايفون ده، لانه فيه ساليسيليك اسيد وكمان معاه الطمي. طبعا ماسك الطمي مش هتعمليه في نفس اليوم اللي انت بتستخدمي فيه الاكريتين او الادابالين. كده يبقى احلى روتين العلاج عندنا متكامل، لان احنا عندنا اول حاجه غسول فيه ساليسيليك اسيد عشان يتحكم في افراز الدهون، تاني حاجه عندنا هي حاجه بتحفز عندي الكولاجين والالاستين في البشره وهي الاكريتين او الادابالين، ولازم نشوف الفيديو عشان نعرف ازاي نستخدمهم وناخد الفايده بتاعتهم، ونعمل تدرج في الاستخدام بتاعهم عشان ما يسببش اي اثار جانبيه للبشره. تالت خطوه عندنا هي حاجه فيها مكون زي الساليسيليك اسيد برضو عشان يتحكم في افراز الدهون، وكمان معاه الطمي. بس كده دي كل النصايح اللي انا اقدر اقدمها لك بخصوص مشكله المسام الواسعه. يكون الفيديو افادكم ورد على كل اسئلتكم. لو الفيديو عجبكم او سمعتوا اي معلومه جديده بالنسبه لكم، يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتعملوا اعجاب على الفيديو عشان يوصل لاكبر قدر من الناس. اشوفكم على خير باذن الله في فيديو جديد.